السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. النهاردة ان شاء الله هنركب في نيسان سنترا شاشة 10 بوصة مش 9، شاشة 10 بوصة بلاك فاليوم، رامات 2 جيجا ومساحة 32، شاشة 10 بوصة. قبل كده احنا ركبنا 9 بوصة دبل بيز دي بي 1050، ديت بلاك فيليوم، رامات 2 جيجا ومساحة داخلية 32. دي وصلات من ورا، صب وفيديو اوت وفيديو ان، ووصلة صوت ارسي. وده الفريم اهو، ركبناها في الفريم تمام. هنفك الاربع مسامير حزن الفبراية، وهنفك الاربع مسامير في الجناب اهم، يبقى في فريم بيتحشي الاول، بعد كده نفك الاربع مسامير دول. دي كنا هنركبها الكاميرا دي، بس بعد كده غيرناها عشان كانت الصورة بتاعتها مشوشة شوية او مشبرة الصورة بتاعتها. ركبنا كاميرا غيرها هنشوفها في بعد كده في التركيب ان شاء الله. تمام. اهم حاجة في الكاميرا الوصلة اهي، الكاميرا ركبت التانية اهي، دي صورتها ممتازة. الكاميرا ليدات، كاميرا ليد زيها زي الدبل بيز والادريان في الجودة، بس الدبل بيز في منه انواع، في اتش دي وفي 360 وفي فول اتش دي وفعلي. تمام كده احنا بنجرب الشاشة اهي بعد ما ركبت فيش على فيشة اهو. احنا بندخل الجيميل، شاشة بلاك بندخل الجيميل على الشاشة اهو. بنسطب اهو. بص اول ما فتحت تحديث على طول، خدمات جوجل بلاي. لو الكاسيت مش مظبوط وفي حاجة بتعرف هتلاقيه يروح طالع بره. تمام، هتلاقيه مرة واحدة يروح طالع بره وانت بتدخل الجيميل او بتحدث. تعيد تاني هيخش معاك، عشان دي كاستات مهما كان، دي برضك الكاستات دي من زي الموبايل، كاستات صيني برضو، فبتاخد وقت عقبال ما جوجل يقبل السيستم بتاعها. احنا كده اهو دخلنا حدثنا خدمات جوجل بلاي، ومرضيش يشغل اليوتيوب غير لما نحدث خدمات جوجل بلاي. عشان كده دايما بقول لكم لازم اول ما تبتدي في الجيميل لازم تحدث اليوتيوب، عشان هو اللي بيظهر الخدمات بتاعت جوجل بلاي. طبعا الشاشة دي نظام ويندوز او تشبه للويندوز كده. احنا كده بنختار علامة العربية نيسان، طبعا اهي النيسان. هتدوس دوسة طويلة على العلامة عشان تسيف معاك كده. اتسيفت اهي، تطلع بره. شايفين شكل الواجهة؟ تمام. وادي اليوتيوب بيتحدث، مرضيش يتحدث غير لما نحدث خدمات جوجل بلاي اهو. كده اشتغل معانا
نكتب اي حاجة كده نشوف هيشتغل معانا ولا لا. اليوتيوب هو اختار اهو محمد منير. المهم ان كده اليوتيوب كده تمام، والخدمات بتاع جوجل بلاي اتحدثت، زائد المالتي. وادي شكل الشاشة من غير السكرين اهي، في منتهى الجمال بصراحة. شاشة 10 بوصة في نيسان سنترا 2021. اهو بعد ما بنخلص الشغل كده، مكان تبصيم الصوابع كده هنمسح عشان شكل الكاسيت يبقى ظاهر قدامكم في اللمعان بتاعه والجمال بتاعه. اهو شغال تمام اهو الكاسيت. شاشة بلاك فيليوم 10 بوصة، دي برضك اول مرة اركبها والله. شاشة ممتازة على فكرة، زيها زي الدبل بيز بالظبط، نقاء صورة وامكانيات مفيش تهنيج. بتخش على جوجل بلاي على طول. شاشة محترمة، غالية شوية بس محترمة الشاشة دي. شاشة بلاك فاليوم، وانا قلت لكم قبل كده الشاشة الكويسة هي اللي هعرضها عليكم. اهو بنجرب الميرور لينك على الشاشة. تخش على واي فاي مباشر في الشاشة وتفعله وانت تتصل من الموبايل عليه. اهو كده الميرور لينك شغال، اللي على الموبايل على الشاشة اهو. تقلب في الموبايل يظهر على الشاشة، تفتح يوتيوب من الموبايل يظهر على الشاشة برضو. هو الميرور لينك ده اختراع بصراحة، وبزيد لما يكون واي فاي. يعني في ميرور لينك كابل وفي واي فاي. ونجرب كده المالتي بتاع العربية اهو، في التعليق والتوطية كله شغال تمام. الشاشة يا جماعة لو حلوة بتشتغل معايا على طول في كل حاجة، في الميرور لينك، في البلوتوز، في المالتي بتاع الطارة، برمجة الدركسيون، يعني بتشتغل معاك على طول. لو حاجة اي كلام تلاقيها تهنج، تقف، ما تقبلش، ما تشتغلش، تعكسك. وده شكل الكاميرا بعد التركيب مع الشاشة البلاك فيليوم 10 بوصة في نيسان سنترا 2021. ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.